أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى هو نبي الله. نعم. الحمد لله رب العالمين. Yes. What's the الفاتحة? Yes. الفاتحة. Now. Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.